مشروب صحي منزلي يقضي على الكثير من الأمراض. نعرض لكم مكونات مشروب صحي رائع يمكن تحضيره في المنزل، ومن مكونات بسيطة ومتوفرة في جميع المنازل، ليقيك من الأمراض والبكتيريا والجراثيم التي نتعرض لها في حياتنا اليومية، وسيجعل يومك أكثر نشاطا وحيوية. مكونات المشروب الصحي: كوب من الماء الفاتر، ربع ملعقة من الكركم، فهو واحد من أكثر التوابل الطبيعية القوية الصحية في العالم، فهذا التابل الرائع متواجد بكثرة في معظم المنازل، وذلك ليس فقط لنكهته الرائعة في الطعام، ولكن أيضا لأنه يمتلك الكثير من الفوائد الصحية. نصف ليمونة، والليمون لا يخفى عليكم مدى تأثيره وفوائده على الجسم. قليل من القرفة، وقد استخدمت القرفة منذ فترة طويلة في الطب الآسيوي التقليدي لتحفيز الدورة الدموية والجهاز التنفسي، وكذلك للمساعدة على الهضم. القليل من عسل النحل، فخليط العسل مع القرفة له فوائد كثيرة جدا تقضي على الكثير من الأمراض مثل آلام المفاصل والوقاية من انسداد شرايين القلب. طريقة التحضير: ضع كل تلك المكونات المذكورة في كوب الماء الفاتر، وامزجهم جيدا بواسطة الملعقة. قم بتناول ذلك المشروب على الفور، ولكي تستفيد الاستفادة المثلى منه لابد من تناوله على الفور. تناول هذا المشروب يوميا كل صباح لمدة أسبوع، وستشعر بصحة وحيوية لا مثيل لها على الإطلاق، وبعده يمكنك نسيان أن يأتيك أمراض أو أن يهاجم جسمك أي بكتيريا